السلام عليكم وأتمنى أن تكونوا بألف خير. جبت لكم اليوم تاج يندار في الأعراس، المناسبات، الأفراح. تقدر حتى يعني اللي يكون تاج العرائس. خدمته على هذه الطريقة ودرتو يعني chargé، راه معمر بزاف. نستعملوا هذه ال serre-tête هذه على حسب الخرز اللي عندنا. احنا نبداو بهذه الاعراف، هذا الاعراف الطوال، هذوك الاعراف فيهم سلك 50 سنتيمتر، يعني مطولاتهم ثانيته على زوج. كي نحسب هنا ندير فيه 7، هادو 7 فيه. نبدا بسم الله. ندير 3، جينا للمنتصف نطوي السلك هكذا. شوف الطول تاعنا في الاسفل راه كيف كيف. ندير 1.5 سنتيمتر. هذا اللي نطولو شوية. نزيد الان 3. وهنا نقصر ندير 1 سنتيمتر. هكذا. ندير واحد 5 لفات، نزيد 3. حنا نديرو فيها 7. زوج، وهذه الثالثة 3. نعم عندي 7. هنا يبقى لنا السلك هذا، نزيدو لوه هكذا. يعني هذا الأعراف تخدم كامل هكذا. عندنا هادو les perles هادو نخدمو ثان بيهم، راني دايرتهم هنا. هادو ندير فيهم 15 سنتيمتر السلك، 15 سنتيمتر. كاين اللي نطولهم كاين اللي نقصرهم. ندير هكذا، هذا الوجه تاعها، هذا الكفة ندير هنا هكذا، ونزيد في هذه الثقبة هذه. تتعاوني روحك بهذا الكلاب هكذا، ونجي هكذا للخلف، هي تلصق هكذا. احنا نهبطو ذا، نهبط هذا وتلوي. كي تلويه نلصق هكذا. حتى لهنا نهبط ونلوي مع بعض. نلويها مع بعض. جينا هكذا كامل نخدموهم على نفس هذه الطريقة. وراهم هنا نلصق هذا الطوال مع هذه، يبقاو لنا هذا الصغار هذو نديرو فيهم 10 سنتيمتر بنفس الطريقة اللي درناها. ندخل منا السلك، نزيد هنا ونهبط هذا مع هذا حتى الأسفل وتلوي. هذو يكونوا قصار مش طوال هكذا. وقبل ما نلصقوهم ندير شوية pistolet هنا باش يلصقوا، ندير شوية pistolet، هذه خدمناها اليوم، ندير شوية pistolet فيه. هذا الطوال ندير فيهم، القصار ما نديرش فيه. نديرو له شوية pistolet هنا هكذا باش تبقى لاصقه وما تنحلش ما تفتحلناش. هادو خدمتهم من قبل راني دايرت لهم. هنا كي نشوفوا بدينا بهذا الصغار من الطرف هذه، وتشوفوا هنا في هذا الجانب ثاني، هاي وحده هنا ووحده هنا. انا عمرته، يعني اللي تحب تخدم منتصف دير نص ولا تنقص تنقص. انا حبيت نعمرو كامل، عمرته على هذه الطريقة. حنا كي نعمرو نبداو بهذه، هذه الصغيرة هاي عندي ال serre-tête هنا، هذه نديرها من الطرف هكذا، ندير هذه من الطرف هكذا. نديرو وحده من الطرف من وحده من الطرف من، نديرو هذا الصغار ومن بعد هذه. شوفوا هنا كيف راني ملصقتها حتى في الخلف كي تشوفي هنا، هاي باينة هنايا، لويتها مع هذه، لويناها مع هذه. هنا كي نكمل وندير هنا تاع البيستولي لصقها، نبداو نلصقو هكذا. هذا الاعراف هذه نطولها تجي هاك، نطولها تجينا على هذا الشكل. وانتي حاولي بهذا زيدي زيريها، زيريهم مليح. ومن بعد ندير الصغيرة هكذا كيما رانا شايفين هنا. هذه طويلة وهذه قصيرة حتى تكملي. انا نبدا من على اليمنى، اللي تبدا من تبدا من. نطلع هاك، ندير 3. هكذا. واحدة، زوج. تصيري السلك. نزيد ندير 3 2 3. عندي 3. ندير هكذا، نلوي على 2 مرات هكذا. نزيد 3 ثاني. تلوي السلك مرة مرتين، المهم تزيريه. كمل حتى لهنا، ومن بعد نعمر هنا، ندير وحدة درك ندير فوق هذا السلك. نزيد ثاني وحدة. هكذا. هو ماشي شرط يروح كامل هكذا، قادر هذه تطلع هذه تهبط، ما يهمش، على حساب هادو كي شغل يجيك على حساب هذه الخدمة هذه اللي درناها هكذا حتى تكملي. كي نشوفو هنا انا درنا هذه لتحت اللي خدمناهم، ومن بعد درت هادو. شوف كيفاش جاو، شوف 3 على حساب هذا حتى كملت حتى نتوما. يعني حاولوا اما ديروا شارجي معمر، واما ديروه نص، ولا نتوما كيف تخدموا. نظن يعني عجبتكم الفكرة، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.